زعما جماعة يطلعوا. هذو تنفيتيهم. invité. باش يطلعوا معاك. دوك. بسم الله الرحمن الرحيم، بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، اليوم على كل حال جوني زيارة واحد ثلاثة إخوة، ثلاثة مناضلين من المناضلين، وجاو يشريو الزلابية على كل حال. ودهموني، صيدتهم، قلت لهم ما تخرجوش منا غير درنا live. هيا هشام رجواني، تحياتنا لك، مرحبا بك. الله غالب، صيدتهم بس صيدتهم، لازم ندير معاهم. صيدتهم بالشبكه ماشي بالصناره. رجواني هشام، وعليكم السلام خويا هشام. راك شوف فمي راه يابس، بصح قلت والله غندير معاهم live. نسبة الصوت برك هشام، ربي يحفظك. بالحاج ابراهيم ناس بشار، تحياتنا لك. هواري طيبي، تحياتنا لك. حميد حفير ذراع الميزان، مرحبا بك. ربي يبارك. تحية وتقدير لرجال المناضلين وعلى رأسها كمال بوزكزة، ربي يحفظك خويا حميد. نصري باديس ناس سطيف، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 10 على 10. محمد موزايا، مرحبا بك. صوت الصورة محمد بيران. محمد بيران. ربي يبارك فيك. المهم، باش ما نطولوش برك على احبابنا، وهاب محمد السعيد، مرحبا بك. الزول فلاك خويا ازمور، تحياتنا ليك. الله غالب جاو يشريو زلابيه، قلت لهم مديو كيلو معاكم الازمور، ما حبوش. زلابيه بوبارك، صحة رمضانك، ربي يحفظك خويا ازمور. قلت لهم ادوا له كيلو الازمور، قالوا لي انا رايحين من البليده، انا رايحين البليده، جاي بعيد هو، الله غالب. نعرضوك عندنا. قالوا لك نعرضوك عندنا، ومرحبا بك خويا ازمور. المهم احنا دائما واش نقولوا لخاوتنا المستبقين المناضلين المخلصين والاوفياء للقضية وللمنظمه الوطنية، النضال مستمر، النضال مستمر، النضال مستمر حتى اخر نفس لينا باذن الله، حتى ندوا الحقوق تاعنا. والثقة الكبيرة اللي رانا دارينها في الدولة الجزائرية، في دولتنا اللي على بالنا بلي ما راحش تبخلنا في الحقوق تاعنا، وعلى بالنا بلي راح تنصفنا ان شاء الله. ولكن لازم نكونوا صبورين وما نيأسوش، ودائما نقولوا تحيا المنظمة، تحيا المنظمة. اليوم وغدوه احنا رانا مع المنظمة حتى الاخر، وهذه هي. نقدموا درك الكلمة لخونا حميد بورقعه، خليه الاعلام، مكلف بالاعلام ولاية البليده، نعطوا له الكلمة. يعني يقول لنا كش ما. تفضل خويا حميد. السلام عليكم. زيد شوية في الصوت. السلام عليكم خاوتي. اليوم رانا جينا نشريو زلابيه هنا ببوفاريك. واش هي ودهمنا خونا الزهير باه نطمئنوا على صحته، ان شاء الله راهو مليح هذا، ان شاء الله يكون مليح وراه مليح، ان شاء الله لقيناه مليح. وتحياتنا لكل المناضلين الاوفياء للقضية، ومنهم هشام رجواني نسلموا عليه، وموح صبري، والناس تيجيوزو كامل. وهذه هي، وان شاء الله نواصلوا النضال الى اخر نفس ان شاء الله. خلاص كملت. سنة شوفوا، ندوروا وهذا منسق بلدية بني تامو خونا صالحي محمد. السلام عليكم. يقول قال الزهير بلا ما نعاود صالحي محمد. جينا بزيارة خونا الزهير، طلينا عليه والحمد لله راه مليح. واش نقولوا خاوتنا، انا كيما نقولوا لازم نبقاو بيد بيد. هذول الاوباش اللي راهم منا ومنا خير منهم، نتفقوا بالمنظمه ورانا دايرين يد في اليد، وبارك الله في ودايرين ثقة في الدولة تاعنا. ويا خويا واش نقولوا، وبارك الله فيكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. وهذا خونا عبد القادر مزروح المعروف بابو لقمان مزروح، عضو في الخلية الإعلامية لدى المكتب الوطني. يتفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتنا جنود الاستبقاء في كل الولايات. تحية نضالية لكم الجميع اللي راهم يشوفوا فينا درك على المباشر. احنا الحمد لله عندنا، احنا نلنا من هذا التنظيم هذا، نلنا شرف النضال، والنضال تاعنا ومازال مستمر رغم القيل والقال، رغم عدة أشياء. اننا ما زلنا ان شاء الله في النضال، ورانا دايرين يد في اليد، ورانا طلينا على خونا زهير وحكينا ثاني على التنظيم تاعنا على المنظمه. رانا بخير الحمد لله، ونعتز بشرف النضال، وعندنا ثقة كبيرة في الدولة الجزائريه. على بالنا باللي ما تخيبناش، والحقوق ندوها باذن الله، باذن الله راح نديوها، وثقتنا كبيرة في دولتنا وخاوتنا. المزيد من ما بقاش قد اللي فات ان شاء الله، رانا شاكين باللي ما بقاش قد اللي فات ان شاء الله. ايه، النضال مستمر، المطالبة مستمره، النضال السلمي طبعا، احنا باين عندنا نضال سلمي على كل حال، والمطالبة بالحاح، وان شاء الله حقنا نديوه ما دام عندنا دولة جزائرية ماش راح تسمح فينا. وتقبل الله منا ومنكم خاوتنا الصيام والقيام، والسلام. بارك الله. وهذيك، وفي الاخير نختموها، واش نقولوا لخوتنا المستبقين، لانه هدرها ووضحها ثاني خونا ازمر في منشور مسبقا. ما تروحوش خوتنا المستبقين، ما تروحوش مور المغالطات، مور الناس اللي راهم يخلقوا الاشاعات، والاخر ما نبعثوا له rappel، وهذا كان بعثوا له كذا وهذا وكذا. هذه ما كاش منها، هذا يعيطوا له كذب في كذب. ما كان حتى حاجة ملموسة ظهرت للعلن في هذا الوقت. اما الناس هذه اللي راهي تمد في المعلومات الكاذبة هذه للمستبقي، وعندنا معلومات 100% وعندنا معلومات منه ومن وعندنا كذا، هذه ما الا مغالطات للمستبقي. هذه هي. وحنا رانا كبار، رانا في عمرنا 50 و52، حتى كان تقريبا حتى ل 60 سنة الناس مستبقين. ماشي اللي يجي يكلخنا، احنا الحمد لله رانا كبار ونعرفوا صوالحنا ونعرفوا الغلط من الصحيح. والحمد لله. لازم نكونوا واعيين ومتماسكين في بعضنا البعض ومتوحدين مع المنظمة الوطنيه، بلا ما ننساو نبلغوا سلامنا الحار لاخونا كمال بوزكزا وخونا داود مويسي الناطق الرسمي بالنيابه، اللي نحييه هو والاعضاء المكتب الوطني كل واحد باسمه. وراه خونا ابراهيم الرايب عبد القادر ابو لقمان مزروحه ويبلغ لك السلام، يقول لك صحة رمضانك، راهم متوحشينك. وفي الاخير نقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة من بعد الفطور ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله. هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.